السلام عليكم، نتمنى تكونوا بافضل الاحوال يا ربي. اليوم جيت نتكلم لكم بالمناسبه ديال الشتاء والبرد على الكحه. دونك هذا الوقيته ديال الشتاء وديال البرد الاغلبيه كيتعرض، يعني كيمرض كيمكن نقولوا ضربوا البرد ولا تروح وضربوا البرد او ميم طون. دونك كيتعرض لاتو كيبقى يسعل. كاين اللي كتكون عنده هذيك السعله ماتينال ملي كنوض من الفراش، الله كنوض من الفراش. هذه اغلبيه كتكون مصحوبه بشي الرجي، كتكون عنده ديجا الحساسيه ولا شي فارنجيت ولا ريونيت في النيف، الحساسيه في النيف ولا في لاغوش. دونك تيكون ديجا عنده شي بروبليم في لو سيستيم اورال ديال الاذن والانف والحنجره، هما مع بعضياتهم. وكاين اللي كيتعرض لها يعني كتكون نوكتورن ماشي ماتينال، يعني كتكون بلا نوي وكتكون جينو، كيكون بنادم ناعس تينوض كح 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 كح، يعني تنعس كيطير ليه بسبب ديك الكحه. الا كانت الكحه كيلكو جوغ حتى اون سيمين حتى 2 سيمين راه ضربوا البرد. ولكن الا كانت واحد الكحه لي كرونيك ديما، ان من الاحسن الانسان يبحث على السبب ديال لاطو شنو هو. سورتو لا كان لاطو بزاف كيكح مسحوب مثلا بلو بوا طاح، يعني نقص في لو بوا بزاف، كاين واحد لالتيراسيون ديال ليطا جينيرال ديالتو كيبان له صحته ماشي حتى لهيه. دونك هنا من الاحسن غاديو دو بومو، ومورا غاديو دو بومو ان تي دي ام توراسيك، يعني سكانير ديال الصدر، باش حتى لا قدر الله كانت شي حاجه كتبان في الاول ديالها. دي فوا كنقدروا نديروا ان غاديو دو بومو وكنسحبوه بلي زاناليز ديال الكخشه حاشاكم ديال البصق، كتبصق وكتحلل هذيك التحليله ديالته باش كتعطيك فكره واش كاينه تيبركلوز، يعني المرض اللي كنقولوا مرض بالسل. باش الا كانت كتاخذ ان تريتمون لي كومبريمي ديالك ديال 6 موا لو تريتمون وكتولي مزيان. غنرجعوا لاطو العاديه هذه الفتره ديال البرد، واي واحد كيقدر يتروح ويضربوا البرد. انواع الكحه كاينين جوج، كاين الكحه اللي كتكون ساش ناشفه، وكاين الكحه اللي كتكون عامره غاس. لاطو غاس، هاد لاطو غاس كتحتاج ان اكسبيكتورون، يعني ان سيرو كيكون اكسبيكتورون باش كيخرج لك داكشي اللي عندك في الداخل ديالك. لان كتبقى تكح كتحس بالصدر ديالك بحال مخرشش، كتسمع واحد الصوت، بمعنى كنقولوا صدرك راه عامر. دونك خاصك حاشاك تلخم تخرج داكشي. كاين دي سيرو اللي كيعاونوا سون دي زيكسبيكتورون اللي كيخرجوا لنا ديك التلخيمه اللي عندنا لداخل، باش ما كنتعرضوش لي زانفيكسيون. حيت الا صارتي الانفيكسيون سويت البرونشيت ديك الساعه خاصك لونتيبيوتيك، ما كنبقاوش نتكلموا على دي سيرو باش كنكالميو داك لاتو. اذا هاد لاتو اصلا في حد ذاته شنو هو؟ واحد الريفلكس، سي ان ريفلكس اكسبيراتوار، يعني كيخرجنا في ليكسبيراسيون في الزفير، كي بيرمي دو نيتوايي لي فوا ريسبيراتوار، يعني هو الدور ديالو باش كينظف لنا ديك القنوات، قنوات ديال قصبات التنفسيه، يعني ديال التنفس، قصبات ديال التنفس كنقيهم. دونك هذا راه سي ان ريفلكس اللي عندنا في الدس ديالنا، يعني ديال المناعه ديالنا، باش ملي كتعرض للبرد ما كيبقاش عندك داك الميكروب داخل في الصدر ديالك وكتولي في شي تعفن في الصدر ديالك، وكتصدق هذيك الساعه في لي زونتيبيوتيك وفي دي زاناليز ديال السي ار بي والفي اس وزيد هذيك موال اخر. دونك هنا غنبقاو في لاتو كيفاش نعالجوه. ضرني البرد وحسيت براسي كنكح، كنقدر الكحان كتجيني مسحوبه بواحد ليكون مونازال، يعني نيفي كيكون كيسيل، عينيا كيتكساو لي، يعني كنعرف راسي راني مروح، يعني لا غريب ولا تو. وكاين ملي كنكون هكا نكح كيضربني البرد، دوشت وخرجت يعني ضربني البرد، ولا كنت سخون في الطوموبيل وخرج ضربني البرد، ولا كنت داير الكليماتيزور في الطوموبيل وخرج ضربني البرد. المهم ملي كنتعرضوا للبرد كاينين جوج انواع كيف ما قلنا ديال الكحه، لاتو غراس ولاتو سيش. بالنسبه لاتو غراس اللي كتكون عامره كنحتاجو قلنا ان سيرو اكسبيكتورون باش كيعاوننا كنخرجوا ديك التلخيمه حاشاكم اللي كتكون عندنا في الصدر ديالنا باش ما كيتعفش لنا الصدر. من بينهم هاد السيرو هذا بيلمو في الويد، هذا هو اللي كان شحال هادي كنقولوا راه خدا السيرو ديال الكاريبتوس، كتشربو بالليل كيسخن عليك صدرك مزيان وكتغطى في الفراش وما كتنوضش. هو هذا اللي قديم كنا كناخذوه ديال الكاريبتوس، يعني على باسا هو ديال الاوكاليبتول، تيربين، بنزوات دو صوديوم، يعني ديال الكاريبتوس هذا كيسخن الصدر. دونك هذا اكسبيكتورون. دونك اكسبيرتورون كتاخذ واحد المعلقه، يعني 3 فوا باغ جور، 3 المرات في النهار، معلقه. ولا دو تريتمون ما خاصكش ديباسي واحد 8 ايام كاع، لو ماكسيموم 10 ايام، ماشي تبقى تشرب السيرو تسالي الاول ودير الثاني والكحه مازال فيك. دونك خاصك ان انتيبيوتيك اللي تاخذو باش ما كيبقاش لك شي انفيكسيون سويت لهذيك لا برونشيت اللي تعرضتي لها. دونك ما خاصكش ديباسي 8 ايام وانت كتاخذ هذا السيرو حتى ل 10 ايام الماكسيموم. وهذا
هذا يعني كيتريتي دي زافيكسيون يعني ريسبيراتوار ريسونت، يعني كتكون الله تعرضتي للبرد، واحد لافيكسيون ريسبيراتوار في التنفس ديالك، وكتكون عندك اون ديفيكولتي ديكسبيكتوراسيون، ما كتقدرش تخرج ديك التلخيمه بحال كتوحلك. دونك هذا كيعاونك باش كتاكسبيرتوري كتخرج داكشي على برا. دونك هذا ان سيرو ديكسبيكتوراسيون. فوالا عندنا هذا برونكاتيول 5%. هذا على باز ديال دي بلونت، هذا فيها الاعشاب. هذا ديرنيومون الله خرج. دونك هذا هو ان فلويديفيون، يعني كيخرج لنا فلويديفيون ديال لي فوا ريسبيراتوار، يعني كيخرج لنا في جهاز التنفس ديالنا، كيخرج لنا ديك التلخيمه اللي كتكون عندنا. اكسبيكتورون حتى هو. دونك كتكون عندنا لا ديفيكولتي ديكسبيكتوراسيون، نفس الشيء ديال بيرمو فلويد. حتى هو كناخذوه مره يعني معلقه 3 فوا باغ جور، 3 مرات في النهار، وما نديباسيوش فيه حتى هو 8 ايام الماكسيموم. يعني خديت السيرو 8 ايام حتى 10 ايام ومازال فيا الكحه، دونك راه كاين شي حاجه كيكلوش هنا. دونك سوا خاصني ناخذ ان انتيبيوتيك وحتى تندير ان راديو ديال البومون، يعني ندير راديو ديال الصدر عاد كناخذ الانتيبيوتيك. خديت لونتيبيوتيك عاوتاني كتبقى ديك الساعه كتبقى على حسب لي سين اكومبانيو، يعني عندي لاتو كتكون مسائل اخرى، واش فقدت الشهيه، واش فقدت الوزن، واش كنحس بواحد العيا انورمال، بزاف د الحوايج. وعاد كاينين دي ميديكامون اللي هما كيديروا لاتو، بحال مثلا الميديكامون ديال لي سوجي كاردياك اللي مرضين بالقلب، الناس اللي عندهم الطونسيون بحال لي بيتا بلوكو، لينيبيتور دو كونفيرسيون، حتى هما كيديروا لاتو. سيرتو لا كنتي بدلتي لو تريتمون، يعني كتكون رياكسيون، كتكون مولف على واحد تريتمون ابري ملي كتبدلو، يعني كتكون واحد لا رياكسيون ديال لاتو. كيقدروا يكونوا لي كونتراسيبتيف يعني ضد الحمل، سيرتو لا فام اللي كتكون بلوس كو 35 ans حتى هما كيعطيو لاتو. دونك كاين شي بعض الميديكامون اللي كيعطيو لاتو. كاين عندنا هذا بكتيريال حتى هو ناخذ واحد كويير يعني 3 فوا باغ جور، وما نديباسيوش حتى هو 8 جور حتى 10 جور، لو ماكسيموم 8 من 10 ايام، ما نبقاوش غنشربوا في السيرو. دونك حتى هذا اكسبيكتورون، يعني كنظف، اي شراب منظف للصدر، يعني كنظف لنا الصدر من ديك التلخيمه اللي كتبقى، حيت الا بقات ديك التلخيمه وزادت يعني كتوقع لنا الانفيكسيون، يعني كيتعفن لنا الصدر ديالنا. كاين غيناتيول حتى هو سيرو اكسبيكتورون. هادو كلهم لي زادولت، الناس اللي كبار. هذا بوحدو اللي فيه بريزونطاسيون ديال لي زونفون، يعني كتعطي اكويا سوب 3 فوا باغ جور. حتى هذا سي ان اكسبيكتورون اللي ها هو شراب منظف للصدر، باش كتنظف لنا الصدر ديالنا من ديك التلخيمه حاشاكم. وكتقدر تعطى حتى لادوليسون بلوس كو 15 ans، يعني كتكون شي افيكسيون ريسبيراتوار حتى هو، وكتكون لا ديفيكولتي ديكسبيكتوراسيون، كتقدرش تخرج ديك التلخيمه اللي كاينه داخل حاشاكم. كاين هذا بروكسول 0.3%، كيتعطى هذا للكبار والصغار. اكسبيكتورون حتى هو كيبدا لي زونفون ابارتير 2 ans، من عامين الفوق، سورتو ملي كتجي شي نوبه يعني شي كريز اللي كتكون اوغي، سورتو الدراري الصغار مع هاد الفتره الا مشيتي عا شونجيتي لهم اللباس ديالهم كيضربهم البرد. حتى هو هذا منظف، كيخرج لنا دوك الافرازات ديك التلخيمه حاشاكم اللي كتكون يعني في القصبه ديال الهوائيه ديال التنفس. وبالنسبه للدراري الصغار اكثر من 5 ans كتعطيه كويه خاصو بمعلقه صغيره 3 مرات في النهار، ومن عامين ل5 سنين كتعطيه نص معلقه صغيره 3 مرات في اليوم. خلاص لي نوريسون الرضع ما كنعطيوهمش هذا السيرو هذا. دونك بالنسبه للزونفون كاين هذا وكاين هذا. وكاين كيف ما قلنا قبيله هذه بالنسبه لاتو غراس، لاتو اللي كتكون عامره، يعني كتحس بالصدر ديالك مخرشش، كتسمعوا ملي كتكح كتسمع الصدر ديالك كيتكلم، يعني راه عامر من الداخل، خاص داكشي يخرج على برا حاشاكم تلخموا تلوحوا، وكتكون عندك صعوبه ما كتقدرش تبزقوا ولا تلوحوا. دونك هاد السيرو هادو كلهم هاد لي 5 اللي دوزنا دي زيكسبيكتورون اللي كيعاونوكم انكم تخرجوا ديك التلخيمه اللي في الداخل باش ما يتعفنش لكم الصدر ديالكم. وكاين نوع الاخر اللي قلنا ديال التو، لا تو سيش، يعني كتكون ناشفه كتكح ولكن ما كتحش ان صدرك عامر. كاين هذا برونكو بوت
لا تو سيش لي زادولت الناس الكبار كتاخد ان كويير 3 فوا باغ جور. هذا كيديلاتي لنا هذوك لي برونش، يعني كيوسع لنا هذوك لي برونش ديال القصبات الهوائيه ديال التنفس، كيوسعهم. وكيتعطى في لانسيفيزونس ريسبيراتوار كرونيك، يعني ملي كيكون عندك شي قصور في التنفس ديالك، يعني سواء ازماتيك، سواء عندك شي بنوموباتي، سواء عندك شي بلوروزي، يعني كتشكي من شي مرض في الجهاز التنفسي. يعني سورتو هذا كيتعطى في السيرفيس ديال البنومولوجي اللي مسؤول على الضروريه وداكشي. وكاين توبليكسيل، هذا اباز دي بلانت زويون بالعشوب، كيتعطى سوا لي زونفون بليس كو 2 ans، من عام الفوق كيتعطى لهم، يعني معلقه صغيره 3 فوا باغ جور، والادولت معلقه كبيره 3 فوا باغ جور. ولا كان شي دري يعني صغر من 2 ans كتعطيه نص معلقه صغيره 3 فوا باغ جور. هذا تيكالمي داك لاتو، كتبقى ديك الكحه سيرتو بالليل كتجيك ما كتبغيش تحبس، دونك هذا كيكالمي حتى داك الحريق ملي كيبقى صدرك يألمك وانت كتبقى تكح جنابك وصدرك تيبقى يعطوك الحريق، تيكالمي ديك ليغيتاسيون ديال هذاك لاتو سيج، سورتو ديال الليل اللي كتجيني فريمون. وكاين هذا بروسبان، حتى هو اباز دي بلونت طبيعي، حتى هو ما فيهش سون سكر وخالي من الكحول ومن السكر ومن الملونات. هذا حتى هو كيتعطى لي زونفون والناس البالغ، لي زادولت ولي زونفون. دونك كيف ما قلنا يعني ان كويير كبيره لادولت 3 فوا باغ جور، وبالنسبه للدراري الصغار معلقه يعني ان كويير سوب صغيره 3 فوا باغ جور. دونك بالنسبه لا تو سيش كاين هاد بروسبان برونكوكود، هذا سيرتو كيتعطى في السيرفيس ديال البنومولوجي ديال التخصص ديال الصدر والرئه، كتكون امراض تنفسيه، سواء كيكون عندك القصور في الجهاز التنفسي ولا كتكون عندك شي بنوموباتي، شي انفيكسيون غراف في البومو ديالك ولا ديلاتاسيون ديال لي برونش، كيتعطى فيهم هاد الحاله. وهذا توبليكسيل اللي كيتعطى حتى هو لي زونفو لي زادولت، حتى هو ناتوريل بيو بحال بروسبان. وبالنسبه لا تو غراس قلنا كاين بروكسيل 0.3%، كاين بيلمو فلويد اللي كيعرفوا كلشي ديال الكاريبسوس قديم هذا، وكاين برونكاتيول، وكاين بيكتيريل، وكاين غيناتيول لي زادولت ادولت كلهم دي زادولت. هاد لي دو كيتعطاو لي زونفون. نتمنى نكون فدتكم في هذا الفيديو هذا. وكيف ما قلت لكم راه ديما الكحه ما كتجيش ها من انه ضربني البرد ولا بدلت عليا وضربني البرد ولا تروحت ولا خرجت من الحمام وضربني البرد ولا كنت في الفواتور وضربني البرد. راه ملي كتكون الكحه مسحوبه بالشهيه كتمشي شي ديفيرتيج، كتجيك شي دوخه ماشي نورمال، كتشوف لو بوا ديالك نقص بزاف، هنا من الاحسن كدير ان غاديو دو بومو. الا كان شي برونشيت اللي صعيبه كتاخذ ان سيرو واحد السيمانه وما كيدير لك والو، دونك كدير ان غاديو دو بومو. ان غاديو دو بومو الا صدقات برونشيت كتاخذ لونتيبيوتيك. الا بقيتي مازال كتكح سيرتو باللي ديك لاتو ايريطون كتبدا ما كتبغيش تحبس حتى تجينيك في النعاس ديالك، هنا من الاحسن كديروا ان تي دي ام توراسيك، يعني ان سكانير ديال الصدر ديالك، باش لا قدر الله كان شي سول شي تيبركلوز ولا شي فيكسيون يعني ريسبيراتوار غراف ولا لا قدر الله يكون ان كونسير دو بومو. هنا كتبان الامور في الاول ديالها، وديما الحاجه اللي كنكتشفوها في الديبي ديالها تيكون حتى العلاج ديالها سهل، وكنوفروا عندنا بزاف ديال يعني كنوفروا عندنا الوقت وكنوفروا عندنا يعني الماده. فوالا كنتمنى نكون فدتكم. والله يشافي الجميع اللي مريض في هذا البرد هذا، الله يشافيه ويشافي جميع المسلمين أمة العربية وفي العالم بأكمله. إن شاء الله الفيديو لاحق مع استفادة أخرى، ونتمنى كنكون فريمون كنوصلكم الميساج، لأنه كنحاول ما أمكن طريقة الشرح ديالي كتكون مبسطة باش ما نستعملش بزاف لي مو تكنيك، باش الناس كلهم جميع المستويات يفهموا، حيت الغرض ديالنا هي نتوعاو في هذا يعني في هذا المجال ديال الصحة. وملي كنقولوا الصحة راه هي كلشي، لا يخطيها على جميع المسلمين. كنستودعكم ان شاء الله في فيديو لاحق مع استفادة اخرى. السلام عليكم.